حضرت اليوم إن شاء الله نتابع في سلسلة خطوات العملية العشر لإنجاز حشوة كومبوزيت مثالية. نحكي في الجزء الثامن إن شاء الله عن مرحلة أو خطوة نحت حشوات الكومبوزيت. حنحكي عن أهم الأدوات اللي نستخدمها بعملية النحت وأهم التقنيات اللي أيضا مستعملة في نحت حشوة الكومبوزيت، ونحكي أهم بعض الفوائد والتيبس اللي تساعدنا على إنجاز نحت الحشوة بشكل صحيح. فخلونا نبدأ. بداية أود الإشارة إلى وسائل التواصل الاجتماعي، بيسعدني تفاعلكم وتواصلكم. أيضا أتمنى أن تدعموني من خلال اللايك والاشتراك والمشاركة. فيما يخص محاضرة اليوم، طبعا احنا بنعرف أنه مع ظهور اللايت كيور كومبوزيت تقنيات التصليب الضوئي لحشوات الكومبوزيت صار بالإمكان أو صار في عنا وقت مناسب وكافي لأنه نقوم بعملية النحت وتشكيل السن بشكل أفضل. طبعا بشكل عام حشوة الكومبوزيت لما نحن نطبقها تستهدف أمرين: تعويض وظيفي، إعادة الوظيفة، وأيضا تعويض تشريحي بيعطي الشكل الجمالي وبيعيد تشريح حفرة إلى وضع السن قبل حدوث النخر. بشكل عام التقنيات اللي بتعطيني إعادة تشكيل السطح الإطباقي للحشوة هي ما تدعى بالموديلينج تكنيكس، واللي بتعطيني الحشوة الكومبوزيت الجميلة من خلال عملية النحت. والتقنيات التي نستخدمها لملء الحفرة بحشوات الكومبوزيت هي اللي بندعوها باللايرينج. فإحنا عملية تطبيق حشوة الكومبوزيت هي قسمين: قسم حكينا عنه اللي هو اللايرينج وهو تطبيق الحشوة نفسها، واليوم إن شاء الله نتكلم على القسم الثاني المتعلق بالموديلينج أو نحت حشوة الكومبوزيت. طبعا حنشوف تقريبا إذا بدنا نلخص الطرق أو تقنيات نحت الكومبوزيت حنشوف 3 طرق. عنا الستامبينج تكنيك اللي هي تعتمد على الدليل الطابع، والسبستراكتيف تكنيكس اللي هي تعتمد على إزالة حشوات الكومبوزيت للحصول على الشكل التشريحي، والاديتيف تكنيك اللي بتعتمد على انه نحن من خلال عملية البناء نفسها نحصل على الشكل التشريحي، وبالتالي نقلل من عملية الإنهاء وزمن عملية تشكيل الحشوة. طبعا عملية الاديتيف حنشوف لها نوعين: نوع بيعتني أو بيقوم بعملية الاديتيف فيلينج من خلال البناء حدبة وراء حدبة، وهناك طريقة تعتمد على البناء المتزامن لكل الحشوة كل الحدبات بنفس الوقت. طبعا بالنسبة لأهم الأدوات اللي ممكن نحن نستعملها في عملية نحت حشوة الكومبوزيت حنشوف طبعا أول شيء الأدوات المعروفة، أدوات النحت اللي بتجي باللون الذهبي بأشكالها المختلفة. نحن طبعا دائما مع الكومبوزيت بنفضل نستخدم الأدوات الذهبية، لأنه الأدوات الستانلس المعدنية ممكن تندخل البارتيكلز ضمن الكومبوزيت وتعطي تلون لحشوة الكومبوزيت، فدائما مفضل أنه نستخدم الأدوات النحت المعروفة. هناك طبعا العديد من الأطقم الأدوات النحت المتوفرة للشركات المختلفة، دائما نختار أدوات تتميز بالليونة بالشكل المناسب اللي بيناسب كل طبيب. ممكن استخدام أحيانا بعض الأدوات المساعدة مثل الأوبتراسكالبت من إيفوكلار اللي بتقدر تساعدني في عملية مثلا بناء دايركت فينير أو في عملية النحت على مستوى الحشوات الخلفية. ممكن استخدام الفليم فوتبول البير للسطوح الفلات. دائما نحن مع هاي الطرق نحاول انه نزيد قليلا من حشوة الكومبوزيت لحتى نتيح لعملية النحت انه تعطيني الشكل من دون ما تعمل نقص في قوام حشوة الكومبوزيت. ايضا حبيت اضع اداة ال 21B اركون بارنيشر، واحدة من الادوات المميزة لانه بتحاكي منحدرات وزوايا الاكلوجال سيرفيس او السطح الاطباقي. بتجي ب4 رؤوس، رأسين عبارة عن مدكات، واحد بقطر 8/10 وواحد بقطر 1.5 مليمتر، وأيضا من الطرف الثاني في عندنا مثل بارنيشر أو مصقلة بزاوية 97 درجة كروية، فبتتيح لي كل ما أحتاجه في عملية نحت وتشكيل حشوة الكومبوزيت. ممكن أيضا نستخدم سنابل الأركون الماسية اللي بتجي نصفها عامل ونصفها غير عامل، بتجي على شكل سطح طاحن. فالحقيقة استخدامها مع السبستراكتيف تكنيك بيقلل كتير من الحاجة لعملية التلميع فيما بعد، وبيساعدني انه شكل سطح الطاحن بطريقة افضل. طبعا نحن هون بدي اشير لنقطة انه مهم مع اي اداة او مع اي تقنية بدي استخدمها انه نكون نحن على معرفة بالسطح الطاحن ونحفظ تضاريسه. نحن بنعرف كل مولر أو بريمولر إلها شكلها سواء في العلوي أو السفلي، وعندها ميازيبها وعندها حدباتها، فضروري إنه نحفظ هاي التضاريس لمن يحب طبعا عملية النحت لمحاكاة الشكل الإطباقي.
فينا نحن نتصور هذا التصور دائما أنه نحن نوضع هاي النقاط الخمسة وتكون هي الأساس، نوصل بينها لنحصل على الميزاب الإطباقي، وممكن نحن نروح باتجاهات بكاليلينغولي ميزيالي ديستالي لنحصل على الميازيب الثانوية ونحصل على أيضا الحدبات والمنحدرات الإطباقية. حبيت أحط هذا الرسم ممكن يساعدنا أنه نحفظ طريقة دائما التوجه بالأداء أو بالنحت دائما من المركز باتجاه الحواف وليس العكس، لأنه عملية النحت بهذه الطريقة بتعزز أنه الكومبوزيت يلتصق بالسطح السن بشكل أفضل ويمنع حدوث جابس، وأيضا بتساعد بأنه نحن نقدر نبني الحشوة بشكل منتظم وطبيعي. مثل ما أننا شايفين أيضا مع الاركون بيرز مثل ما حكيت بتيجي بما سطح نصف عامل أو ربع، فأنا بختار حسب ما أريد. دائما نحن مثل ما قلت بنتجه وبنرسم حسب النقاط اللي رسمناها الميازيب المختلفة والمنحدرات الإطباقية. أيضا ممكن نستخدم الكثير من الأدوات، منها أدوات LMRTE. ميزة هي الأداة أنه في عندها طرف بيساعدني على رسم الميازيب وطرف آخر بيساعدني على تشكيل المنحدرات الحدبية أو المنحدرات الإطباقية، فبيساعدني إلى حد كبير بأنه أحصل على الشكل التشريحي المراد بعملية النحت. طبعا ميزة الاركون بيرز هي أنه بتعمل نوع من الإنهاء برؤوس مخصصة تعطي لمعانه جمالية للشكل، مع ميزة وجود نصف غير فعال تمنع برد السن، فبتقلل كتير من زمن البوليشينج فيما بعد. مع هاي الأداة ممكن الحقيقة ننجز تقريبا 90% من نحت وتشكيل السطوح الإطباقية بطريقة الأديتيف اللي هي مفضلة على طريقة السبستراكتيف، وبالتالي تساعدنا على أنه نحن ننجز النحت بطريقة صحيحة وجميلة. طبعا هي الأهم التيبس اللي حبيت أضعها عند شراء أي أداة لنحت الكومبوزيت. ودائما لدى الطبيب يعني كل طبيب عنده طريقته اللي ممكن تساعد، بس أنا حبيت أحط بعض الخطوط الرئيسية. بشكل عام عند عملية النحت لابد أنه نحن نحط في بالنا 3 تضاريس مهمة بشكل متفاوت. عندنا التشريح الأولي أو البرايمري اناتومي اللي هو بيتضمن عملية إحداث ارتفاعات وانخفاضات. بعد هيك نحن بنعزز عملية النحت بتعزيز أو بإظهار التشريح الثانوي أو السكندري اناتومي اللي بيتضمن أنه نحن نظهر انخفاضات على شكل ميازيب والارتفاعات على شكل منحدرات حدبية بشكل أوضح لتعطيني شكل السطح الإطباقي الطبيعي للسن. إذا حبينا ممكن حتى نحن ننتقل لمرحلة أكثر دقة أنه نحن نعمل تيرشري اناتومي أو تشريح ثالثي، بأنه نحن حتى نرسم بعض الميازيب التطورية الإضافية اللي تعطي شكل يحاكي إلى حد بعيد السطح الإطباقي للسن الطبيعي. خلونا الآن نحكي أكثر على التقنيات المختلفة للنحت. بالنسبة لتقنية الأديتيف اللي هي طريقة تعتمد على الإضافة المتتالية للكومبوزيت، هي دائما تبدأ مثل ما قلنا نحن قد تكون متزامنة وقد تكون حدبي. بالنسبة إلى طريقة التشكيل حدبي الحدبي، مهم دوما نحن نبدأ بتشكيل ما يدعى بالتريانجلر ريج. والتريانجلر ريج أو الحفاف المثلثي بيتم بأنه نحن ناخذ مثل كرة كومبوزيت ونحطها بزاوية الحفرة بالمكان اللي نحن حنبدأ فيه. طبعا نحن عادة يبدأ التشكيل ميزيالي أو أنسي، ومن ثم نحن بنعمل الديستالي أو الوحشي. دائما الوجه المسطح للأداة أو الفلات للأداة بيستند على الحفاف المتبقي. يعني مهم جدا أنه نحن حشوة الكومبوزيت ما تطلع فوق سطح السن نفسه. نبدأ عملية النحت من عند الخط ويرتكز السطح الفلات للأداة باتجاه هي الحفرة وبيستند على الحفاف المتبقي. فنقدر بهذه الطريقة ونحن عامل مادي بهذا الشكل نقدر نحن نرسم المنحدر الحدبي بحيث يتمادى مع المنحدر الحدبي الخارجي للحفرة. ومن ثم نحن بنحاول انه نحسن الشكل من نزيل الزوائد بالسكالبتينج انسترومنت مثلا، ومنحدد شكل الهرم. والحقيقة انه لو تم عمل هذا الشيء بإتقان فراح يقلل كتير من حاجتنا للتعديلات الإطباقية من خلال عملية الفينيشينج والبوليشينج فيما بعد. بيتم بعد ذلك بعد ما بنينا المثلث أو الحفاف المثلثي بيتم رسم الميازيب وتوضيحها ونحتها إما بطريقة السبستراكتيف إذا عم نشتغل على كومبوزيت صلب، أو بالتشكيل الأديتيف إذا إحنا عم نبني. ممكن نحن نستخدم الأداة مثل ما شفنا اللي رأسها مثل المسبر
وحكيت مثلا المثال عليها ال MRTE، أو ممكن نستخدم بدك أو نستخدم رأس رفيع لأي أداة للنحت. وضحت من خلال بداية المحاضرة بعض من هذه الأدوات. ممكن حتى نستخدم فرشاة خاصة بحيث توضح لي الميزاب هذا يلي بدأت ملامحه تظهر من الوقت اللي نحن عم نبني فيه التريانجلر ريج أو الحفاف المثلثي، مثل ما حكينا في كل حدبة في كل زاوية من زوايا الحفرة. ممكن مثل ما قلت إما بالأدوات أثناء الأديتيف أو بالسبستراكشن من خلال النهايات المدببة للأدوات اللي استعرضتها بالسلايد في بداية المحاضرة. طبعا منقوم بهذا الشيء على طول الميزاب ومن المركز للمحيط. طبعا الهدف انه نحن نشتغل من المركز للمحيط، منع تحريك الكومبوزيت. لو انا عم بشتغل من المحيط للمركز حيحصل عندي مثل جاب في بعض المناطق راح تؤدي لنكس نخر فيما بعد، والحقيقة تعمل شك في منطقة الختم الحفافي المهمة بين حشوة الكومبوزيت وسطح السن. هون أنا حبيت أوضح بالنسبة للسبستراكتيف تكنيك كيف أنا بقدر إنه أضع بعض الكومبوزيت الزائد وأعمل سبستراكتيف كارفينج من خلال الأدوات هي على حشوة الكومبوزيت الزائدة. يعني بمعنى آخر مو ضروري إنه يكون الكومبوزيت تصلب ونشتغل بالبيرز اللي حكيتها اللي بتيجي بنصف عامل لحتى نوضح الميازيب ومنتابع بنفس الطريقة اللي حكيتها. مهم طبعا نحن إنه نعمل علاقة دائما سنية متلائمة بين أجزاء السن المختلفة، سواء من حيث الميلان، سواء من حيث التوضع، سواء من حيث الامتداد، بحيث ما تبتد مثل ما قلت حشوة الكومبوزيت تكون زايدة فوق السن. هذا الحقيقة رح يخلينا مو عارفين فيما بعد بالضبط سطح السن وسطح الحشوة. من المهم نحن من فترة البناء إنه نبدأ من هالمنطقة ونحترم الميلان، نحترم التوضع، ونحترم الامتداد، ونحترم أهم شيء الاناتومي اوف ذا توث اللي نحن عم نشتغل عليه بالكارفينج. وتختلف طريقة انحدار كل حدبة وتوضع ذروتها بالنسبة للمركز، فمهم جدا. لذلك أنا قلت إنه نحن نفهم التشريح، لأنه الحدبات سواء من ناحية الارتفاع من ناحية الميلان مو مثل بعضها. فهون مسؤولية الطبيب إذا اللي حابب يشتغل بالكارفينج إنه يكون ملم بتضاريس كل سن في داخل الحفرة الفموية. بالنسبة لبناء الحدبات بعد ما استعرضنا نحت الميازيب، مهم إنه نحن هذا الرسم يكون حاضر بأذهاننا. نقسم الحدبة لأربع أرباع بهي الطريقة، مركز هو عند الذروة، بحيث ربع بخط متوسط تبدأ منه الانحدارات وينتهي نحو المركز، وربع بيميل فيه أو بيميل فيه المنحدر الحفافي سواء الأنسي أو الوحشي، ويقع الربعين الآخرين كمنحدرات خارجية تدريجية. فنحن من خلال المركز بنقدر نبني المنحدر الحفافي الديستال أو الميزيال، ومن ثم منتابع لحتى يكون متمادي مع شكل المنحدرات الخارجية. هذا الحقيقة بيساعد جدا بعملية نحت الحدبة هذا الشكل إذا كان في الذهن دائما. طبعا دائما مهم جدا نستحضر الأورينتيشن، الميلان والتوضع لكل جزء من أجزاء الكاسب. أيضا من المهم بالنسبة لمن يرغب بالنحت أنه يكون في تصور للتشريح لكل حدبة على حدة لتسهيل النحت، بمعنى أنه نحن نقسم الحدبة بهذا الشكل، نعرف الشكل. يعني هون الحدبة تبرز، هون تبدأ تنحدر، هون تتابع انحدارها للأخير، وهون الانحدار مو متساوي مع الانحدار من الناحية الديستال مثلا. فتصور هذا التدرجي للحدبة بيساعدنا نحن وعم نبني الحدبة ونحن عم ننحت إنه نشتغل بطريقة الحقيقة تحاكي الشكل الطبيعي. ومهم إنه هذا الأمر يبدأ من بداية عمل اللايرينج، ومهم إنه الكومبوزيت دائما مثل ما قلنا ينتهي عند خط التحضير، ما نطلع الكومبوزيت فوق السطح السن، لأنه هذا راح يعرض كل تخيلنا لعملية النحت للشك. لأنه مهم جدا نحن ننطلق من المنحدرات الخارجية مثل ما حكينا بالشكل الماضي، إنه هي بتمثل الربعين الخارجيين، فبصير يسهل نحن التعامل مع كل مثلث حفافي على حدة أثناء النحت. أيضا هون بدي أحكي عن الطريقة الثالثة بعد ما استعرضنا هيك أهم التيبس بالنسبة للطريقة الأديتيف والسبستراكتيف،
نحكي عن طريقة الستامبينج. في حال كان عندي شكل تشريحي للسن معقد وصعب وأنا حابب حافظ عليه، قبل ما أبدأ بحفر حشوة الكومبوزيت ممكن نحن ناخد نسخة بعزل السن بأي عازل، أضع طبقة من العازل على سطح السن، بعد هيك باخد طبعته بالليكويدام بأي مادة مثل المواد اللي بنستخدمها بالبليتش أو بالحماية اللثة أو مع الحاجز المطاطي. بعد هيك من الليكويدام ومنلاحظ أنه أخذنا نسخة السطح الطاحن. فيما بعد نحن بنضع الستامب هذا اللي عملناه من الليكويدام على شريحة من البي اف اي أو التeflon، وبنحط حشوة الكومبوزيت على السن وبنضغط، فبالتالي مثل ما أننا شايفين الليكويدام نقل طبعته على التeflon اللي بدورها ضغطت لي الكومبوزيت على السن، فبنحصل على هذا الشكل نوعا ما. وبالتالي بعد ذلك نحن بنقدر نشيل الزوايد هي اللي زادت على حواف الحشوة. بصير أسهل نحن أنه نتابع عملية النحت بطريقة سلسة وسهلة. أيضا بدي أحكي عن تقنية بالسبستراكتيف تكنيك لديتشي وسبريا فيكو. أدخلوا السبستراكتيف تكنيك وقالوا أنه هي أسرع، تعتمد على أنه نحن نعمل أو نشكل الكومبوزيت اللايرنج بالدنتين كومبوزيت بشكل سريع، نصلب، نكون نحن عملنا نوع من التشكيل المبدئي للشكل التشريحي للسن، وبعد هيك بنحط الإنامل بنطبقه وبننحت بالأدوات المدببة اللي حكينا عنها على اختلافها لحتى تساير ما نحتنا على العاج. وبعد هيك بعملية إنهاء بسيطة نحن ممكن نحصل على السطح الإطباقي للحشوة بشكل يماثل إلى حد ما السطح الإطباقي أو السطح التشريحي الطبيعي للسن الطبيعي. طبعا ممكن استخدام بعض الستينينج بالنسبة للناس اللي بتحب، في بعض الناس ما بتحب لأنه ممكن المرضى أحيانا يعتبروا هاي الستينينج وكأنه تسوس متبقي. أيا كان فكمان هي من الطرق اللي ممكن نستعملها. أيضا ممكن نحن بالنسبة للحفر الصغيرة، في حال كان عندنا حفرة صغيرة إنه ما أحتاج لأستخدم طبقة دنتين ومن ثم طبقة إنامل، ممكن نستخدم بهالحالة البادي أو اليونيفرسال كومبوزيت ومباشرة ننحت من دون ما نعمل نحت على طبقتين دنتين وإنامل، ونعمل سبستراكتيف على الكومبوزيت وهو لسه سوفت. وننتبه طبعا فيما بعد لو احتجنا وحتما حنحتاج انه نعمل نحت للميازيب بالسنابل او بالبيرز، انه ما نشتغل يعني خاصة مع كل انواع السبستراكتيف نحن وعم نعمل الميازيب بالبير مهم انه نجعلها غير مثبتة للبليك. بشكل عام السبستراكتيف تكنيكس غير مفضلة عموما مع حشوات الكومبوزيت، لكن من الضروري طبعا انه اذكر جميع التقنيات. أتمنى أن محاضرة اليوم كانت مفيدة، أتمنى تدعموني من خلال اللايك والاشتراك والمشاركة. نلتقي إن شاء الله لنتابع في الخطوة التاسعة من إنجاز أو عملية عمل حشوة كومبوزيت مثالية. نحكي إن شاء الله المحاضرة القادمة عن عملية البوليمرايزيشن أو التصليب الضوئي للحشوة الكومبوزيت. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.